أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح
عقدة النكاح واحلل عقدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وخلقكم أزواجا وخلق منها زوجها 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها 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 ثم جعل منها زوجها ثم جعل منها زوجها ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج 8 أزواج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها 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 وتشتكي إلى الله وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما والله يسمع تحاوركما إن
الله سميع بصير. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها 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 وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما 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 إن الله سميع بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه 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 ويكشف السوء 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 ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه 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 ويكشف السوء رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير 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 رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو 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 لا يعلمها إلا هو لا يعلمها إلا هو لا يعلمها إلا هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فعسى الله أن يأتي بالفتح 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 ربنا افتح بيننا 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 وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح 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 واستفتحوا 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 واستفتحوا
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد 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 لفتحنا عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها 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 فك سحر الأقفال فك سحر الأقفال فك سحر الأقفال فك سحر الأقفال يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله فك سحر الأقفال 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 فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال فك سحر الأقفال فك أن سحر الأقفال أبتل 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 أن سحر الأقفال اللهم أبتل كل سحر الأقفال إن الله سيبتل السحر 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 إن الله سيبتل إن الله لا يصلح عمل المفسدين صدق الله العظيم.